المزمور 101 لداود مزمور. رحمة وحكما أغني لك يا رب أرنم، أتعقل في طريق كامل، متى تأتي إلي؟ أسلك في كمال قلبي في وسط بيتي، لا أضع قدام عيني أمرا رديئا عمل الزيغان أبغضت، لا يلصق بي قلب معوج يبعد عني، الشرير لا أعرفه الذي يغتاب صاحبه سرا هذا أقطعه، مستكبر العين ومنتفخ القلب لا أحتمله، عيناي على أمناء الأرض لكي أجلسهم معي، السالك طريقا كاملا هو يخدمني، لا يسكن وسط بيتي عامل غش، المتكلم بالكذب لا يثبت أمام عيني، باكرا أبيد جميع أشرار الأرض لأقطع من مدينة الرب كل فاعلي الإثم. المزمور 102 صلاة لمسكين إذا أعيا وسكب شكواه قدام الله. يا رب استمع صلاتي وليدخل إليك صراخي، لا تحجب وجهك عني في يوم ضيقي، أمل إلي أذنك في يوم أدعوك، استجب لي سريعا لأن أيامي قد فنيت في دخان وعظامي مثل وقيد قد يبست، ملفوح كالعشب ويابس قلبي حتى سهوت عن أكل خبزي، من صوت تنهدي لصق عظمي بلحمي، أشبهت قوق البرية، صرت مثل بومة الخرب، سهدت وصرت كعصفور منفرد على السطح، اليوم كله عيرني أعدائي، الحنقون علي حلفوا علي، إني قد أكلت الرماد مثل الخبز ومزجت شرابي بدموع بسبب غضبك وسخطك، لأنك حملتني وطرحتني، أيامي كظل مائل وأنا مثل العشب يبست. أما أنت يا رب فإلى الدهر جالس وذكرك إلى دور فدور، أنت تقوم وترحم صهيون لأنه وقت الرأفة، لأنه جاء الميعاد، لأن عبيدك قد سروا بحجارتها وحنوا إلى ترابها، فتخشى الأمم اسم الرب وكل ملوك الأرض مجدك، إذا بنى الرب صهيون يرى بمجده، التفت إلى صلاة المضطر ولم يرذل دعاءهم، يكتب هذا للدور الآخر وشعب سوف يخلق يسبح الرب، لأنه أشرف من علو قدسه الرب من السماء إلى الأرض نظرا ليسمع أنين الأسير، ليطلق بني الموت، لكي يحدث في صهيون باسم الرب وبتسبيحه في أورشليم عند اجتماع الشعوب معا والممالك لعبادة الرب. ضعف في الطريق قوتي، قصر أيامي، أقول يا إلهي لا تقبضني في نصف أيامي، إلى دهر الدهور سنوك، من قدم أسست الأرض والسماوات هي عمل يديك،
هي تبيد وأنت تبقى، وكلها كثوب تبلى، كرداء تغيرهن فتتغير وأنت هو، وسنوك لن تنتهي. أبناء عبيدك يسكنون، وذريتهم تثبت أمامك. المزمور 133 لداود. بارك يا نفس الرب وكل ما في باطني، ليبارك اسمه القدوس. بارك يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناته، الذي يغفر جميع ذنوبك، الذي يشفي كل أمراضك، الذي يفدي من الحفرة حياتك، الذي يكللك بالرحمة والرأفة، الذي يشبع بالخير عمرك فيتجدد مثل النسر شبابك. الرب مجري العدل والقضاء لجميع المظلومين، عرف موسى طرقه وبني إسرائيل أفعاله. الرب رحيم ورؤوف، طويل الروح وكثير الرحمة، لا يحاكم إلى الأبد ولا يحقد إلى الدهر. لم يصنع معنا حسب خطايانا، ولم يجازنا حسب آثامنا، لأنه مثل ارتفاع السماوات فوق الأرض قويت رحمته على خائفيه. كبعد المشرق من المغرب أبعد عنا معاصينا، كما يترأف الأب على البنين يترأف الرب على خائفيه، لأنه يعرف جبلتنا، يذكر أننا تراب نحن. الإنسان مثل العشب أيامه، كزهر الحقل كذلك يزهر، لأن ريحا تعبر عليه فلا يكون ولا يعرفه موضعه بعد. أما رحمة الرب فإلى الدهر والأبد على خائفيه، وعدله على بني البنين لحافظي عهده وذاكري وصاياه ليعملوها. الرب في السماوات ثبت كرسيه، ومملكته على الكل تسود. بارك الرب يا ملائكته المقتدرين قوة، الفاعلين أمره عند سماع صوت كلامه. بارك الرب يا جميع جنوده خدامه العاملين مرضاته. بارك الرب يا جميع أعماله في كل مواضع سلطانه. بارك يا نفس الرب. المزمور 104. بارك يا نفس الرب. يا رب إلهي، قد عظمت جدا، مجدا وجلالا لبست. اللابس النور كثوب، الباسط السماوات كشقة، المسقف على ليه بالمياه، الجاعل السحاب مركبته، الماشي على أجنحة الريح، الصانع ملائكته رياحا وخدامه نارا ملتهبة، المؤسس الأرض على قواعدها فلا تتزعزع إلى الدهر والأبد. كسوتها الغمر كثوب، فوق الجبال تقف المياه، من انتهارك تهرب، من صوت رعدك تفر، تصعد إلى الجبال، تنزل إلى البقاع، إلى الموضع الذي أسسته لها، وضعت لها تخما لا تتعداه، لا ترجع لتغطي الأرض.
المفجر عيونا في الأودية بين الجبال تجري تسقي كل حيوان البر تكسر الفراء ظمأها فوقها طيور السماء تسكن من بين الأغصان تسمع صوتا الساقي الجبال من علاليه من ثمر أعمالك تشبع الأرض المنبت عشبا للبهائم وخضرة لخدمة الإنسان لإخراج خبز من الأرض وخمر تفرح قلب الإنسان لإلماع وجهه أكثر من الزيت وخبز يسند قلب الإنسان تشبع أشجار الرب أرز لبنان الذي نصبه حيث تعشعش هناك العصافير أما اللقلق فالثرو بيته الجبال العالية للوعول الصخور ملجأ للوبار صنع القمر للمواقيت الشمس تعرف مغربها تجعل ظلمة فيصير ليل فيه يدب كل حيوان الوعر الأشبال تزمجر لتخطف ولتلتمس من الله طعامها تشرق الشمس فتجتمع وفي مآويها تربض الإنسان يخرج إلى عمله وإلى شغله إلى المساء ما أعظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صنعت ما الآنتني الأرض من غناك هذا البحر الكبير الواسع الأطراف هناك دبابات بلا عدد صغار حيوان مع كبار هناك تجري السفن لوياثان هذا خلقته ليلعب فيه كلها إياك تترجى لترزقها قوتها في حينه تعطيها فتلتقط تفتح يدك فتشبع خيرا تحجب وجهك فترتاع تنزع أرواحها فتموت وإلى ترابها تعود ترسل روحك فتخلق وتجدد وجه الأرض يكون مجد الرب إلى الدهر يفرح الرب بأعماله الناظر إلى الأرض فترتعد يمس الجبال فتدخن أغني للرب في حياتي أرنم لإله ما دمت موجودا فيلذ له نشيدي وأنا أفرح بالرب لتبدي الخطاة من الأرض والأشرار لا يكون بعد باركي يا نفس الرب هللويا المزمور 105 احمدوا الرب ادعوا باسمه عرفوا بين الأمم بأعماله غنوا له رنموا له أنشدوا بكل عجائبه افتخروا باسمه القدوس لتفرح قلوب الذين يلتمسون الرب اطلبوا الرب وقدرته التمسوا وجهه دائما اذكروا عجائبه التي صنع آياته وأحكام فيه يا ذرية إبراهيم عبده يا بني يعقوب مختاريه هو الرب إلهنا في كل الأرض أحكامه ذكر إلى الدهر عهده كلاما أوصى به إلى ألف دور الذي عاهد به إبراهيم وقسم لإسحاق
فثبته ليعقوب فريضة ولإسرائيل عهدا أبديا قائلا: لك أعطي أرض كنعان حبل ميراثكم، إذ كانوا عددا يحصى قليلين وغرباء فيها، ذهبوا من أمة إلى أمة، من مملكة إلى شعب آخر، فلم يدع إنسانا يظلمهم، بل وبخ ملوكا من أجلهم قائلا: لا تمسوا مسحائي ولا تسيئوا إلى أنبيائي. دعا بالجوع على الأرض، كسر قوام الخبز كله، أرسل أمامهم رجلا بيع يوسف عبدا، آذوا بالقيد رجليه، في الحديد دخلت نفسه، إلى وقت مجيء كلمته قول الرب امتحنه. أرسل الملك فحله، أرسل سلطان الشعب فأطلقه، أقامه سيدا على بيته ومسلطا على كل ملكه، ليأسر رؤساءه حسب إرادته ويعلم مشايخه حكمة. فجاء إسرائيل إلى مصر، ويعقوب تغرب في أرض حام. جعل شعبه مثمرا جدا، وأعزه على أعدائه، حول قلوبهم ليبغضوا شعبه، ليحتالوا على عبيده. أرسل موسى عبده وهارون الذي اختاره، أقاما بينهم كلام آياته وعجائب في أرض حام. أرسل ظلمة فأظلمت، ولم يعصوا كلامه. حول مياههم إلى دم، وقتل أسماكهم، أفاضت أرضهم ضفادعا حتى في مخادع ملوكهم. أمر فجاء الذبان والبعوض في كل تخومهم، جعل أمطارهم بردا ونارا ملتهبة في أرضهم، ضرب كرومهم وتينهم، وكسر كل أشجار تخومهم. أمر فجاء الجراد وغوغاء بلا عدد، فأكل كل عشب في بلادهم، وأكل أسمار أرضهم، قتل كل بكر في أرضهم، أوائل كل قوتهم، فأخرجهم بفضة وذهب، ولم يكن في أصباطهم عاثر. فرحت مصر بخروجهم، لأن رعبهم سقط عليهم. بسط سحابا سجفا ونارا لتضيء الليل، سألوا فأتاهم بالسلوى، وخبز السماء أشبعهم. شق الصخرة فانفجرت المياه، جرت في اليابسة نهرا، لأنه ذكر كلمة قدسه مع إبراهيم عبده، فأخرج شعبه بابتهاج ومختاريه بترنم، وأعطاهم أراضي الأمم، وتعب الشعوب ورثوه، لكي يحفظوا فرائضه ويطيعوا شرائعه. هللويا. أمثال سليمان الفصل 21. قلب الملك في يد الرب جداول مياه، يعطفه حيثما شاء. كل طرق الإنسان مستقيمة في عينيه، ووازن القلوب الرب. إجراء البر والعدل أفضل عند الرب من الذبيحة، ارتفاع العينين وانتفاخ القلب
وسراج الأشرار خطيئة. أفكار المجتهد تقود حتما إلى الخصب، وكل عجول إنما يسرع إلى العوز. تحصيل الكنوز بلسان الكذب بخار زائل لملتمسي الموت. اغتصاب الأشرار يجرفهم لأنهم أبوا إجراء العدل. طريق المثقل بالوزر معوج، أما النقي فعمله مستقيم. السكن في زاوية سطح خير من بيت مشترك مع امرأة منازعة. نفس الشرير تشتهي الشر، قريبه لا يجد نعمة في عينيه. إذا عوقب المستهزئ صار الغر حكيما، وإذا أرشد الحكيم قبل المعرفة. البار يتأمل بيت الشرير فيرى كيف ينقلب الأشرار في السوء. من سد أذنيه عن صراخ المسكين فهو أيضا يصرخ ولا يستجاب له. الهدية في الخفاء تخمد الغضب، والرشوة في الحضن تسكن السخط الشديد. إجراء العدل فرح للصديق وفزع لفاعلي الإسم. الإنسان الذي يضل عن طريق التعقل يستقر في مجتمع الخيالات. محب السرور إنسان معوز، ومحب الخمر والدهن لا يستغني. الشرير فدية عن الصديق، والغادر عن المستقيمين. السكن في أرض برية خير من السكن مع امرأة منازعة شرسة. في بيت الحكيم كنز ثمين وزيت، أما الإنسان الغبي فيبددهما. من اتبع البر والرحمة يجد حياة وبرا وكرامة. الحكيم يعتلي أسوار مدينة الجبابرة ويدك القوة التي تعتمد عليها. من يحفظ فمه ولسانه يحفظ نفسه من الضيقات. المتكبر الصلف يسمى مستهزئا لأنه يعمل في فيض الكبرياء. شهوة الكسلان تقتله لأن يديه تأبيان العمل. اليوم كله يشتهي ويتمنى، أما الصديق فيعطي ولا يضن. ذبيحة الأشرار رجس، فبالأحرى إذا قدمت بغش. شاهد الزور يهلك وكلام الإنسان السامع يبقى. الشرير يصلب وجهه، أما المستقيم فيسدد طريقه. ليس من حكمة ولا فطنة ولا مشورة تقوم تجاه الرب. الفرس معد ليوم الحرب، أما النصرة فمن الرب.